تفضل. في شاب برا بدي اشوفك ضروري. مين الشاب؟ ما بعرف، ما رضي له اسمه، لهجته سوري. ما قال لك شو بده؟ بده اشوفك. سامي بيك. أهلين فؤاد. بتعرف فؤاد، من لحظة ما قالت لي السكرتيرة إنه في شاب بده يشوفك وما بده يقول اسمه، عرفت إنه أنت. توقعت. واللحظة اللي حضنتني فيها حسيت إنه كتير مشتاق لك. ما مشتاق لك إلك، ها؟ مشتاق لفؤاد أخي. كمان في لحظة حلوة مرت كتير، حسيت إني مسامحك عن كل شي عملته، بس من لما قعدت على الكرسي وبلشت تحكي لي عن الوالد وعن رغبتك بإنك تنقله من بيته من الشام وتجيبه لهون، حسيت إنه جيتك لعندي لمصلحة، ما مشان تصالحني. ما توقعت أبدا إنه يكون عندك الجرأة أو الوقاحة، وقاحة إنك تطلب مني وقف جنبك ادعمك بفكرة بيع بيت العيلة. إذا شايف إنه الفكرة عم بحكي. شرف. كنت رح صدق حرصك على أبوك لو رجعت له المصاري اللي أخذتهم منه قبل 10 سنين لحتى تفتح شركة النقل تبعك، أو حتى لو رجعت له حق الأرض اللي وعدته فيها. كنت احترمتك كثير لو طلبت تقعد مع أخواتك وتعتذر منهم وتعترف بأنك أنت استوليت وتسلبطت على شقة عمره لأبوك لحتى تعمل رجل أعمال فاشل. لما شفتك قاعد برا أنا قلت يمكن محتاج مصاري، قلت أكيد صاير معه شي بالشام، شغله واقف وجاي لهون على بيروت بده يعني واقف جنبه وساعده بفتح شغل جديد. أنت وقاعد عم تحكي على أبوك كل شي خطر على بالي، بس إنه يخطر على بالي إنك عم تفكر أو عم تحلم بإنك تبيع بيت العيلة، هذا ما خطر على بالي أبدا. بكفيك أنت السبب بموت أمك الله يرحمها، فما في داعي تعذبها وهي بقبرها. صار فيي أحكي؟ بالنسبة للمصاري اللي أخذتها من الوالد، بالنسبة لحق قطعة الأرض، بعتقد إنه بهالسنوات اللي مرت رجعتهم، مو كاش بس رجعتهم. طبعا حضرتك كنت عايش هون ومو دريان بشي، ما بتعرف إنه مصروف البيت ودراسة إخواتك بالجامعة ومصروفك الشخصي أنت بالذات كان على حسابي. ايه فيك تضحك وفيك تقلي بعد شوي إنه الزيارة انتهت، فيك ترفض الموضوع وفيك توافق عليه، فيك تقلي إنك واحد أناني، نصاب، حرامي. طبعا وأنا حمرق لك إياها مثل أول وآخر كف أكلته بحياتي، ورح مرق لك هالمونولوج العريض اللي فقعتني إياه وأعمل حالي إني ما سمعته. بس ورحمة أمي وأمك يا سامي بيك، إذا مرة تانية بسمعك عم تقول إني كنت السبب بموتها، لسانك بدي أقطعه. اطلع لبرا. تطلع.